من ضمن التساؤلات اللي بتيجي في دماغي فجأة إن ليه الفرص أو ليه مستويات الحياة ما تكونش واحدة؟ ليه الدنيا بتدي ناس فرصة وبتديها قدرة إن هي تكون عندها حاجة ممكن هي في نفس الوقت هي مش مقدرة تمن الحاجة دي أو مقدرة قيمتها؟ يعني حد يكون متوفر له كل الإمكانيات إن هو يتعلم بمستوى كويس وفي نفس الوقت هو مش مقدر ده ولا عاوز يتعلم أصلا ولا حاطط التعليم في دماغه، وعادي أهله بيكونوا موفرين له كل الفرص إن هو عشان تتعلم وتكون في مستوى كويس ومستقبلك يكون كويس، وهو مش مقدر حاجة زي كده أصلا. في ناس تانية بتعافر، في ناس تانية حرفيا ما بيكونش عندها معاها حق حتى المصاريف السنة اللي هتدفعها، ولكن بتضطر ان هي تشتغل وتنزل تضحي من وقت مذاكرتها او تضحي من طاقتها ومجهودها عشان تقدر تجيب فلوس اللي تصرف على تعليمها، وفي نفس الوقت تقدر توازن ما بين مذاكرتها علشان تعرف تكمل. زي الطلبة اللي بتلاقيها بتشتغل وبتدرس علشان مش متوفر لها الفرص الكافية أو مش متوفر لها الماديات الكافية إن هي تساعدها وتخليها تلتفت لمذاكرتها وليه ما تحتاجش حاجة. وده اللي يعني مثال له اللي بيكون الطلبة اللي بتكون بتشتغل وبتدرس، يعني بتكون حرفيا ممكن توصل حوالي 12 ساعة 13 ساعة شغل في اليوم، دراسة وشغل. النوم بالنسبة لها بيكون رفاهية، وفي ناس كتير جدا عاشت المأساة، عاشت الحياة دي وشافت المعاناة دي. بس الفكرة بقى هنا فين؟ من ضمن التساؤلات اللي في دماغي أنا بسأل ايه الفكرة من ده، أو ايه المغزى العميق من الموضوع ده، أو ليه الدنيا ما تكونش عادلة؟ اللي اكتشفته فعلا ان ده يعتبر من عند ربنا سبحانه وتعالى منحة، أو دي الميزة اللي بتميز كل شخص عن التاني، أو السبب في الحاجة دي لصالح الشخص نفسه مش العكس. يعني تعالى ندي مثلا شخص توفرت له كل الفرص والإمكانيات والاحتياجات اللي هو عاوزها في حياته وفي تعليمه، بحيث إن هو يكون له مستقبل كويس، لكن هو مش مقدر قيمة الفرص دي، مش مقدر قيمة الإمكانيات دي والمستوى ده، فعادي تعليمه ممكن يكون عادي جدا، مستوى التعليم ما يكونش قد كده. ممكن تبص على الشخص اللي بيجتهد وطلعان عينه عشان يدفع فلوس دروسه او يدفع فلوس الكتب اللي بيشتريها او يصرف على تعليمه، ممكن تلاقي المستوى التعليمي بتاع ده احسن من ده، شخصية ده احسن من ده. الظروف الصعبة هي اللي بتربي رجالة حرفيا، وكذلك مع البنات. الظروف الصعبة بتخرج شخص مقدر قيمة الحياة كويس، مقدر قيمة الشيء اللي في ايده. وانت لو تقدم لك اختيارات في انك تختار انك تكون عندك فلوس ولا شخصية، انت هتختار الشخصية، لان الغنى في العقل مش في الفلوس ابدا. الدنيا ممكن تتغير في يوم وليلة كده، القيمة الحقيقية هي قيمة عقلنا. الفلوس لما تكون موجودة حرفيا ما ليها لازمة، ممكن تتغير في يوم وليلة، حياتك ممكن تتقلب رأسا على عقب، سواء للأحسن أو للأسوأ. الفكرة أو القيمة الثابتة هي قيمة عقلك. الظروف الصعبة هي اللي بتخرج ناس قادرة تنجح، قادرة تحافظ على اللي وصلت له. لكن لو حد توفرت له الفرص وتوفرت له الإمكانيات مش هيقدر يحافظ على حاجة، لأنه ما تعبش فيها، إنه ما قدرش هي الحاجة دي بتيجي إزاي. هنا بقى بتلاقي إجابة السؤال إن فعلا الدنيا عادلة، إن ربنا سبحانه وتعالى عادل في عطاء. زي ما أخذ منك أو خلقك في مستوى أو وضعك في مستوى اجتماعي بسيط، علم من شأنك أنت، خلقك هنا علشان تقدر تستغل ده، أنت اللي تكبر بعد كده تبني الحياة اللي أنت عاوزها، بخلاف ما تيجي في مكان أنت اتولدت فيه جاهز من كل شيء، فأصلا مش عارفة تحافظ عليه إزاي. أنا نزلت أو جيت لقيته كده، أنا مالي. لكن لما تتعب في الحاجة وتشقى فيها هتخاف الهوى يعدي عليها حرفيا. هنا بالذات حسيت قد إيه إن ربنا عادل،
لان انا لو اتقدم لي الاختيار ده انا هختار الحياة الصعبة اللي تبني شخصيتي، مش الحياة المبنية جاهزة اللي تضيع مني شخصيتي وعيش فيها بس مجرد ضيف. لا، انا اللي عاوزة ابني حياتي بايدي. تعب ومعاناة ومعافرة، احنا اتخلقنا في الحياة عشان نتعب ونعافر. ربنا سبحانه وتعالى، ودي حقيقة مثبتة، ما خلقهاش ليكي للراحة. انتي مرتاحة ماديا او مرتاحة في مستواك الاجتماعي هتتعبي من جوه. ابسط مثال، اسأل اي شخص حاسس ان كل الوسائل او كل الامكانيات متوفرة، هو نفسه هيقول لك انا مش مرتاح، مش عايز. ممكن تلاقيه يخرج بره اطار العيلة نهائيا ويبدأ يبني حياته من جديد لان هو عاوز كده. في حين بص على شخص تاني بدأ حياته من الصفر، ممكن من تحت الصفر، وعافر وحط الجنيه على الجنيه، ممكن كمان استلف أول جنيه يبدأ بيه. بس بص عليه ازاي قدر قيمة الجنيه ده وحطه على التاني والتاني على التالت، وازاي فكر في المكان اللي هيحط فيه الجنيه ده علشان يقدر يستغله استغلال صح. ومن هنا حجر الأساس بيبدأ وانت بتبني عليه. الأساس في شخصيتك مش في إمكانياتك أبدا. ربنا سبحانه وتعالى عادل في عطائه، وأنا كاختيار حابة إن أنا أكون حياتي صعبة ولكن أنا أقدر أحلها بإيدي. مفيش إمكانيات حواليا، أنا أقدر أوفر لنفس الإمكانيات. افهم النقطة دي وخليها قاعدة ثابتة جواك عشان ترتاح. ربنا سبحانه وتعالى اما حطك في المكان الصعب ده علشان يميزك مش العكس.